تحياتي. والدها طيار، وعرفت ضرتها شريهان على زوجها، ونقطة ضعفها عادل إمام. إسعاد يونس إنسانة متعددة المواهب والقدرات، مقنعة وناجحة في كل ما تقوم به. تراها مذيعة ومعدة برامج، مجتهدة وناجحة، ممثلة بارعة ومؤلفة وكاتبة متحكمة في أدواتها، منتجة وموزعة سينمائية بدرجة امتياز، سيدة أعمال تفهم ما يريد السوق، زوجة وأم وصديقة ضرتها التي أصبحت توأمها كما تقول. وفي الوقت نفسه تراها بسيطة تلقائية وغير متكلفة، تدخل القلوب بسهولة، وكأنها شخص تعرفه منذ زمن بعيد. حياتها الشخصية: ولدت إسعاد حامد جمال الدين يونس في 12 إبريل سنة 1950 بالقاهرة. والدها ابن عمدة طلخة بمحافظة الدقهلية، وسليل عائلة يونس والعزيزي. كان يعمل طيارا حربيا، وكان من الضباط الأحرار، وعمل صحفيا بمؤسسة روزا اليوسف. وتقول إسعاد عنه في مقالة في روزا اليوسف بعنوان أبويا قمر الزمان: كان الذراع الأيمن للراحل وجيه أباظة، وتلميذا للأستاذ إحسان عبد القدوس، وصحفيا في مجلة روزا اليوسف، ثم مديرا لفرع شركة مصر للطيران في مدينة ديزرتروف. توفى والدها في عمر 42 عام عندما كانت إسعاد تبلغ 14 عام. وتقول عنه إسعاد في مقالها قمر الزمان إنه كان وسيم جدا، وأن وصفته أنه أجمل من صلاح ذو الفقار. واختارت صلاح ذو الفقار لأنه كان صديق لوالدي جدا، ووالدي رجل بكل ما تحمل هذه الكلمة من معنى، وأنا أشبهه في كلمة الشرف والوفاء بالعهد والمواقف الرجولية. وتوفى وأنا في 14 من عمري، لكن طيفه لا يفارقني أبدا. استمد منه خطوات رغم وفاته، وما زلت أتذكر رواياته التي كان يرويها لي وأنا صغيرة. والدتها كانت قاهرية ذو أصول تركية وإيطالية، تدعى كوكب محمد صادق الأوفري. توفيت في إبريل 2002. تروي إسعاد قصة زواج والديها قائلا: في أحد المرات وقعت الطائرة بأبي في ترعة، وأصيب إصابات خطيرة ووضع في الجبس، ووالدتي كانت مدللة ورفضت الزواج به كنوع من الدلال، وقالت له: إذا قمت بالسلامة ونزعت هذا الجبس سوف أتزوجك. وبالفعل تظاهر بالشفاء مؤقتا لكي يتم الزواج، وبالفعل تم الزواج وهو ما زال في الجبس، وفك الجبس بعد الزواج. لديها شقيقان كلاهما توفيا في عمر 6 أشهر، هما أحمد وجمال. ولديها شقيقتان هما إيمان وأحلام، الأستاذة بالمعهد العالي للباليه. والدتها أسمتها إسعاد حتى يلتصق اسمها باسم والدها، فتكون إسعاد حامد. على يسعد وينهي رحلة سفره لإنجلترا على خير ويعود سالما. حاصلة على بكالوريوس سياحة وفنادق قسم إرشاد من معهد الإرشاد السياحي عام 1972. عن هوايتها تقول: الموسيقى هي التي تزيل عني الضغوط وتطهرني نفسيا، ولدي هواية كتابة عناوين الشاهقة التي أحيانا تمنعني. عقب تخرجها مباشرة عملت مذيعة في فندق شيراتون القاهرة، وكانت تقدم الحفلات وعروض الأزياء والبرنامج الليلي لقسم المبيعات. عملت مذيعة ومعدة برامج بإذاعة الشرق الأوسط، وكانت تمد البرنامج اليومي بالمعزوفات الكلاسيكية، وكانت مسؤولة عن الإعداد الموسيقي لبعض المسرحيات مثل كلام رجالة وطبق سلطة لمحمد عوض. تزوجت من الفنان نبيل الهجراسي بضع سنوات، أنجبت خلالها ابنتهما نورهان. ثم تزوجت من المليونير الأردني ذو الأصول الفلسطينية الذي يحمل الجنسية البريطانية علاء محمود الخواجة، وأنجبت منه ابنها عمر الذي يعيش في لندن بعد حصوله على درجة الماجستير، وهو متزوج من تالا مراد. وتقول إسعاد عن الخواجة: أول يوم رأيته فيه تهيأ لي أنني أقرأ على جبهته العريضة عبارة تقول:
هذا الرجل نبيل، هذا الرجل زوجك، وأذكر تاريخ تلك الواقعة فقد كان في 13 إبريل سنة 85 ولم أكن قد رأيته قبل ذلك، لكنني تأكدت من أن لي حياة معه، وبعد فترة تأكدت أن له من الفروسية ما تضاءل معها أية عثرات قد نمر بها معا. احتفلت بفندق فور سيزون في يناير 2010 بزفاف ابنتها نورهان إلى أحمد قناوي الذي كان متزوجا قبل ذلك من ندى الباز وطلقها، وهي من عائلة أسامة الباز المستشار السابق لمبارك. في يناير 2013 نعت إسعاد عبر صفحتها على موقع فيسبوك طليقها الفنان نبيل الهجرسي التي تزوجته وأنجبت منه بنتا قائلة: إن لله وإنا إليه راجعون، توفى إلى رحمة الله والد ابنتي الفنان القدير نبيل الهجرسي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. حياتها المهنية. عندما كانت تحضر بروفات المسرحيات التي كان يعمل فيها زوجها حينئذ الفنان نبيل الهجرسي، اختارتها الفنانة تحية كاريوكا لتكون إحدى ممثلات فرقتها، وشاركت في مسرحيات نيام نيام وربابيكيا والثعلب فات. جاءت انطلاقتها الحقيقية حينما اختارها الفنان سمير غانم لتشاركوا بطولة مسلسل حكاية ميزو عام 77، وجسدت شخصية صفيناز عبد الغني مع فردوس عبد الحميد، وإخراج محمد أباظة وتأليف لينين الرملي. من أهم محطاتها السينمائية كانت تجسيدها شخصية سونيا في فيلم إحنا بتوع الأتوبيس، قصة وسيناريو وحوار فاروق صبري، وإخراج حسين كمال، وبطولة عادل إمام وعبد المنعم مدبولي وسعيد عبد الغني ويونس شلبي. جسدت شخصية زينب عبد المنعم في فيلم شعبان تحت الصفر، إخراج هنري بركات، تأليف سمير عبد العظيم، بطولة عادل إمام وجميل راتب وإيمان وعماد حمدي. وقالت يونس إن عادل إمام هو من رشحها للفيلم. في عام 85 خاضت أول تجاربها في الكتابة السينمائية من خلال فيلم المجنونة التي كتبت القصة والسيناريو والحوار ومثلت فيه إلى جانب محمود عبد العزيز ومها أبو عوف، وإخراج عمر عبد العزيز. والفيلم مأخوذ عن قصة أعزف لحن الغموض للكاتب الأمريكي جو هاينز. كتبت قصة وسيناريو وحوار مسلسل بكيزة وزغلول عام 87، إخراج أحمد بدر الدين، وجسدت فيه شخصية زغلول العشماوي. والفنانة سهير البابلي لعبت دور بكيزة الدرمالي بطولة صلاح قبيل ومصطفى متولي وشريف منير. تقول يونس مؤلفة وبطلة المسلسل إنها استلهمت فكرة القصة من رواية الأيدي الناعمة التي جسدها أحمد مظهر وصلاح ذو الفقار، لكن ببطولة نسائية. والمتوقع النجاح الباهر الذي حققه المسلسل ما دفع أبطال المسلسل لإعادته كفيلم ليلة القبض على بكيزة وزغلول بعدها بعامين. بزواج إسعاد من الخواجة أصبحت واحدة من أكبر أباطرة سوق السينما في مصر، لدرجة إنها وقفت عام 2004 في وجه عادل إمام وهددت بعدم عرض فيلمه عريس من جهة أمنية في موعده، وهو الأمر الذي لم يجرؤ أن يفعله أحد مع الزعيم من قبل، خاصة أن أفلامه في ذلك الوقت كانت تحقق ملايين. دخلت إسعاد كشريكة هي وزوجها في الشركة العربية للفنون والنشر التابعة للمجموعة المالية هرمس، وكان يديرها أحمد حسن هيكل ومعه إسعاد، وكان هيكل يترأس مجلس إدارتها وفقا لصحيفتي الجزيرة والشرق الأوسط. لكن عبد الجليل حسن المستشار الإعلامي لشركة العربية والإنتاج والتوزيع السينمائي نفى أن إسعاد كانت تدير الشركة، مشيرا إلى أنها كانت شريكة فقط ضمن عدد آخر من الشركاء. تحدثت عن الفنان عادل إمام في حوار لها لصحيفة القاهرة قائلة: بدايتي الفنية كانت مع عادل إمام في فيلم غاوي مشاكل، وأول يوم تصوير وعدني عادل أنني سأكون معه في أفلامه بعد ذلك، وبالفعل شابت الرجال تنفيذ الوعد، وعادل أول من شجعني ونفذ وعده وقدمني في فيلم أمهات في المنفى. وكم كانت رحلة الشقاء والمأساة فنيا، ومن البديهة أن أكون ضعيفة أمامه عندما يطلب مني شيئا. علاقتها مع ضرتها شريهان.
كانت شريهان تمر في فترة من حياتها بأزمة نفسية، فلم تجد سوى صديقتها إسعاد وزوجها الخواجة لتحكي لهما عن أزمتها، وتطور الأمر إلى حب نشب بينها وبين زوج صديقتها، تطور مع الوقت إلى زواج. وبالفعل تزوجت شريهان سرا من الخواجة، وعاشت شريهان لفترة زوجة سرية، ولم يعلن زواجهما إلا بعد إنجاب ابنتهما لؤلؤة، وذلك قبل إصابتها بسرطان الغدد اللعابية في عام 2001. قررت شريهان وزوجها إخفاء خبر زواجهما خوفا على مشاعر زوجته الأولى إسعاد التي غضبت بشدة عند علمه بخبر الزواج، وثارت ثائرتها وأعلنت الحرب على شريهان في الصحف والمجلات، واتهمتها بأنها كانت تظن صديقتها وأنها أدخلتها بيتها ولم تكن تدري أنها ستأخذ زوجها. في عام 96 أكدت إسعاد أن الخواجة والد ابنها عمر لا يزال زوجها، والمفاجأة الكبرى فهي قولها أنه لم يقترن مسبقا بامرأة أخرى سواء قبلها أو بعدها، لأن بذلك تنفي زواجه من شريهان التي أكدت بدورها أنها زوجة الخواجة، وأن طلاقهم لم يقع رغم الخلافات التي نشبت بينهم، وأشارت إلى أنه يرافقها في كل سفريتها خارج مصر ويقيم معها في مدينة الداخلة أثناء تصوير فيلمها عرق البلح. يعتبر الخواجة الشخص الأول الذي يجمع بين فنانتين في وقت واحد، ورغم أن شريهان وإسعاد يعتبر درتين، لكن المثير أن العلاقة بين الفنانتين حاليا يسودها الهدوء والود والمحبة، خاصة بعد إصابة شريهان بمرض السرطان الذي أبعدها عن الأضواء، وكانت إسعاد أكثر من وقف بجانبها وساندها ودعمتها في محنة مرضها. تحدثت شريهان في لقاء مع المذيع عمرو أديب عام 2007 في برنامج القاهرة اليوم عن إسعاد، وصفة إياها بالأخت والحبيبة التي كانت أول من وقفت إلى جانبها في محنة مرضها، ولا تزال في كل مراحل مرضها. أكدت يونس أنها بكت وتوسلت في صلاة صلتها لشفاء شريهان قائلة: تمنيت لشريهان أن تشفى من أجل شباب شريهان نفسها، وأي سيدة في مكاني لو لم يكن لها الإحساس نفسه أعتبرها كافرة وليست آدمية، فنحن بشر في النهاية، ووضع الله فينا من رحمته جزءا كبيرا، وأنت لا تعرف إلى أي مدى علاقتي بشريهان الآن، نحن أكثر من توأمين. عن توازن حياتها رغم وجود امرأة أخرى مثل شريهان كدرة، قالت يونس: العدل لم يتحقق إلا بالعلاقات الإنسانية المثالية، وهذا ما قررت من أجل أولادي عمر ونورهان، بالإضافة إلى شريهان التي ساعدتني على ذلك، لأنني فوجئت بها قمة الطيبة والطعامة والسذاجة مثلي تماما، ومن الصعب أن أجد رجلا بنفس شهامة ورجولة ورقة مشاعر علاء الخواجة، وأنا أراه من أنبل الرجال، لذا سألت ذاتي لماذا لا نخلق هابي فاميلي رغم أنني ضد تعدد الزوجات وكلها حالات استثنائية بحتة، ونحن متفاهمون جدا وحريصون على مصالح بعضنا معا، مشيرة لأن السبب الأول في صبرها واحتمال الأمر هو زوجها الخواجة، وصفة إياه بالرجل النبيل. عن طبيعة علاقتها بلؤلؤة ابن شريهان قالت إسعاد: لؤلؤة ابنتي، والدماء التي تجري في عروقها هي الدماء التي تجري في عروق ابني عمر، هذا ما جعل بيني وبينها علاقة حب غير طبيعية. هاجمها الملحن عمرو مصطفى على صفحته الشخصية على موقع فيسبوك في 2013 قائلا: شريهان دي مرات علاء الخواجة اللي اشترى كل تراث السينما المصرية، وعن طريق مراته التانية إسعاد يونس احتكروا السينمات وتحكموا في المحتوى اللي دمر شباب مصر وعلمهم الحقد والبلطجة. صورة لشريهان مع عمر ابن الفنانة إسعاد يونس. نشرت شريهان صورة لها مع عمر الخواجة نجل إسعاد عبر صفحتها الرسمية على موقع فيسبوك في أكتوبر 2014، وقالت شريهان تعليقا على الصورة: أتمنى لك يا ابني من قلبي سنوات مليئة بالنجاح، مليئة بالحب والصحة والسعادة، أحبك يا عمري. وجهت شريهان رسالة قوية لدورتها إسعاد، وذلك بعد تكريمها في مؤتمر نبذ العنف ضد المرأة في مارس 2015، ووضعت شريهان صورة إسعاد وهي تمسك الجائزة عبر موقع انستجرام، وكتبت عليها قائلة: تهانينا إلى أقوى وأجمل أم، إلى الأخت والمرأة التي أعرفها، تستحقين هذه الجائزة وأكثر لأنك قدوة للجميع. تشترك كل من شريهان وإسعاد في استخدام طائرة خاصة مملوكة لزوجهما الخواجة الذي يضع الطائرة تحت تصرفهما.
للاستمرار والمتابعة برجاء الاشتراك معايا في القناة والضغط على زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.